السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد، في vlog جديد. انا ميرا، لخاطركم الاولى تشوفوا les vlogs تاعي نعجبكم bien sûr اشتركوا وخلوا لي j'aime شباب كيما نتوما. كيما وعدتكم في الخطرة اللي فاتت، قلت لكم غادي نروحوا الوهران الفوقانيه ولا الوهران الشرقية اللي جاية في الميلينيوم، العقيد، كناستيل، بالقايد، الحي السلام، الحي ياسمين. هذه هي وهران الفوقانيه. المهم ديتكم جولة معايا هنايا. صافي هذا العام الثالث باش رحت لها، كنت نروح غير في النهار. العام اللي فات ما رحتش، ولو العام والسنة لو العام اللي فات ما رحتش. كنت نروح في النهار نشري شواله، في الليل حاجة وحده اخرى. الناس تشري، الناس مجمعة في ال gazon مريحه تتسحر، ما شاء الله، اللهم بارك، اللهم اديمها نعمه تاع الامن والامان. دخلنا الحوانيت ونوري لكم الملايات تاع العيد. الملايات شابين ما شاء الله بالتنبات، كاين تاع 900 mille، تاع مليون، مليون و200، مليون و300. هذه الباج دير مليون و200، عجبتني. كاين تاع 13 وكاين تاع 13 اللي فيها التنبات في الظهر، وكاين غير اللي فيه les manches. هذه simple مليون و200، اللي تبغي simple واللي تبغي chargé، كل وحده واش تبغي. المهم انا نوريكم كل وحده وال goût تاعها. شايله الملايه، الا كنتي طويلة وطايقه تجي عليك الملايه، لا كنتي قليله و petite taille خطيك من الملايه، روحي للجلابه، لاخاطش الملايه ترفد وحده طايقة وطويلة، تجي عليها الملايه وتجيها شابه وتعمرها. petite taille روحي للجلابه خير. هذا الحانوت يبيع لانجيري، يبيع ال cosmétique ويبيع الملايات ويبيع حنايا تحت في ال sous-sol يبيع البدعيات تاع القيمه. شوفوا هذه البدعية ماما كتلتها دير 800 mille، شابه بزاف، on dirait كاع ما راكش لابسه، تاع فاتحه، تاع قعده، تاع طهارة تهمه. هذه دير 700 mille، هذه تاني دير 600 mille ولا 700 mille. المهم عندها واحد البدعيات هميين شابين simples، هذه وقيله دير 600 mille simples هميين شابين ولا 900 mille. المهم هذا يدير 12 مليون و200 هذا القفطان، وهذه دير 900 mille. اللي عجبتني اللي الكتان تاعها راه tendance، شابه جاية simple. المهم عنده صوالح شابين، ملايات شابين، جلاليب، عنده كاع صوالح اللي تحوسي عليهم، و même lingerie و même côté cosmétique. هذا هو الحانوت اللي بال rose وفيه الضواو بزاف، même les vendeuses توعه ما شاء الله يرحبوا ما شاء الله زعما، و même عنده سيكان شابين. انا عجبني ال noir، اختي عجبها ال vert اللي يدير 4200، 400 و200. هنا رحنا ال côté تاع الفيات، العيد الصغير وتعرفوا باللي القش للغرايين. هنا les robes تاع الغرايين ما شاء الله. هذا الحانوت يبيع ال local ويبيع l'importation. عنده les robes كيما هذا اللي فيه les couleurs، هذا H&M، تلقي عنده Primark، تلقي عنده Zara، كيما هكا حبات حبات. وعندهم هذا les ensembles اللي شابين تاع الشاشره، يديروا 450 l'ensemble، فيه السروال وفيه التريكو وفيه ال chemisier هكا جاي خفيف ولا جاكيطه خفيفه. وعنده هادو les chemises تاني شابين، وهادو تريكويات راه دايرهم promotion 80 mille. هادوك les ensembles دايرهم 450، هادو تدي ثلاثة تنقام لك مليون. قال انتيا واختك وكاع باغي تعيدوا لولادكم، ديروا هكا وشروا ثلاثة تنقام لكم moins cher، تربحوا ديك 150 ولا 200 الف. في ال sous-sol عنده القش تاع النساء، عنده البدعيات تاع القيمة وعنده الملايات و même عنده الخمارات والشناقل والصابويات. شوفوا هادو les foulards راهم يديروا 85 الف، هادو ال carré اللي يبغوا ال carré تاع الساتان، تاع la soie ولا الساتان. انا عجبني هذا ال vert قتلني، mais ما نبغيهمش، ماشي ما نبغيهمش، mais يزلجوا لي، ماشي pratique، ما نشوفهمش pratique. ماما يعجبوها تشري منهم. شوفي الا كنتي تجهزي ولا عروسه ولا هداك وتبغي بدعية chargée، هذا عليك وعلى حي السلام. même الجلالي بالرخاص هادو تاع 300 تاع جديدة راهم متواجدين تما، وال prix presque زعما كيف كيف. عجبوني انا هادو الشناقل اللي يديروا 120 mille، عجبتني هادي ال rose دير 120 mille، واختي عجبتها هادي الكحله. حنا من بكري نشرو كيف كيف، سبحان الله، الحاجة اللي تعجبني تعجبها. المهم احنا ما شريناش، قلنا الخطرة الجاية parce que ما كناش رايحين باش نشرو. وماما عجبوها هادو les sabots اللي يديروا تاني 140، 140 mille normalement، 140 mille. انا عجبتني هذه البدعية دير 100 mille، وكاين اللي يدير 120 mille. اختي عجبتها ال bleu، هي تبغي ال bleu، انا نبغي ال vert. ماما ما عجبوهاش، ماما ما تبغيش هكا حاجة عريضة بزاف، تبغي حاجة على حسابها. انا نبغي حاجة مهاويه في الدار، ما نبغيش هكا حاجة مسروفه. قالت لي البيجامات رانا دايرين فيهم promotion 170 150، بيجامات شابين دافين ووافين. لا كنتي جهزي غير profitez. شوفوا انا هذه la robe كتلتني، تفكرت mais كنت صغيرة كانت عندي la même. هذا الحانوت يبيع غير صوالح تاع l'importation. شوفوا هذوك الكارديغون، شوفوا هذه la robe Zara، شوفوا لي هذه la robe à fleurs، vraiment دات لي عقلي شابه. شوفوا هذه تاع ال veston، هذه كاع قالت لهم رقدوا، هذه قالت لهم رقدوا وانا غطيكم. عندها واحد الصوالح شابين بزاف. انا لا كانت عندك بنتك صغيرة كيما هكا باش تشري لها، غير روحي لهذا الحانوت جايب في البولفار الكبير عليك وعلى هذا الحانوت، يبيع صوالح تاع l'importation. لا لبستي بنتك la robe عارفي باللي ما راهيش، ما كاش اللي راهي لابسه كيفها. عجبوني عندها هادو les robes. من بعد كملنا درنا، ديتكم هكا جوله، درنا. شوفوا الناس راهي مجمعة في ال gazon، même الناس مطيبلات مجمعة تتسحر، ما شاء الله بولفار شباب، الحمد لله. هنا رحنا عند ومن بعد ندير لكم الجزء الثاني اللي رحت فيه الحاجة فاطمة وبوبايا و centre commercial تاع سيدي يحيى. نتمنى تعجبكم الجوله. لا عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني غير ب j'aime صغيره، غير باش تشجعوني، وتخلوا لي commentaire لا عجبتكم الجوله، لا ما عجبتكمش قولوا لي الحاجة اللي ما عجبتكمش ونسيي ال maximum باش نسقمها. سلام.